السلام عليكم يا جماعة، مرحبا بكم في Hardline، Battlefield Hardline. راهو en ce moment closed beta. حبيت نتيستيه شوية، nos ses premières impressions تاع le jeu. رانا مع invité spécial لهنايا، راه معنا، شكون راه معنا؟ حبيب بوكس. آه comme d'habitude الحبيب معنا. Comme d'hab. Donc دخلت الحبيب site وشوية déjà كاين فيه les bugs او كاين فيه les bugs. Normal عاد closed beta حقه ولا؟ Closed beta، closed beta. Normal. دخلت نسيو سي نهبط من هنايا نجيب. Donc رايح répétitif هذايا، راه شغل عندك بلاصة تجيب منها الدراهم و شغل payday، شغل pay. Pay. Voilà، شغل هكذا راك تدي في الدراهم وتروح تسوفكارديهم في تصوفيهم في بلاصة واحدة. قاسنا خلينا ما نحضروا. Counter Strike، Counter Strike. Est-ce que les armes تشريهم؟ Les مازال ما شفتش، مازال دوك تطلع في les niveaux، دوكا مازال ما شفتش est-ce que débloquer les armes ولا حاجة. ما بين نعرف est-ce que les armes، est-ce que زعما ديبلوكيهم عندك في l'inventaire ولا تشريهم ولا chaque mission تشري زعما. Possible، parce que عندك دراهم، لازم تجمع الدراهم، بهذوك الدراهم تشري بهم تاع ال jeu. تما chaque fois اللي قتليهم الدراهم باش تشري. Donc كيما رانا نواسو دوك حنايا رانا نلمدو في الدراهم باش كي نشرو les armes. Counter Strike. Eh oui، Counter Strike. Voilà، ان شاء الله هيا جمع الدراهم، راك الذهب يا سي. كيما قلت لكم كاين بزاف شوية les bugs. ال graphisme تاعو ماهوش عاجبني بزاف. Battlefield 4 في ال open beta كان شوية خير منه كما راكم تشوفوا. في normal، هذا خدموه تاع ليه. تاع ليه. بانت لي راهم خاطئين تاع ليه، ما هضروا عليه ما والو. شفت كيفاش دخل خرج تمتم. شفت في ال EA، داروا في ال EA قال لك درك روح ال EA.com ولا ال Battlelog.com باش كي تجيب la clé. انا رحنا وجبنا la clé نشوفوا. بصح بينا زعما انت جبتها بالخف، حنا درنا تاع بصح. دوكا رانا نشوفوا كيفاش، يعني راني غير سانتاستا، ما تقولوش بلي دخلت باش نشوف ال graphisme، نشوف نسوق شوية بطوموبيلات، نسوق شوية موطوات. تعمر، كنت تشوفوا في هذاك راه يتعمر. صاي c'est bon خلاص، normalement نروح نسوفكاردي الدراهم تاعي. ما تبهدلوناش يا جماعة، خلونا نسلكو دراهمنا. من الفوق هذاك ما شفتوش، زوج على ضربه تشيكي. ما كاش اللي حي لهنا، ما كاش défibrillateur. فيهاش هذه اللي حي. هي التريبي، هي التريبي قاعدة كنا نسبوني في طوموبيل parce que هي القريبة فيهم كاع. شكون اللي هبط هذا فيه الموطور؟ وليت تسوق الوطا طابلو دبور وكلشي فيه كلش. والله عجبه. راح تيري عليك الفوق، راح جيب الدراهم تاعك. تما بلا دراهم ما درنا والو، ما درنا والو. دوك تعمر الدراهم تاعك لهنايا ومن بعد تروح لل triangle rouge هذاك تاع سليك عندنا Illuminati. Je veux dire ياك عبد القاميناتي، عبد القاميناتي. Alors تروح تسوفكاردي مازال ما donc le jeu هذا la map راح تخلص، mais لازم تاكتيفي هاي على المارياتشي. هيا صاي بزاف مت بزاف، هاي دوكا لازم تلعب. هاي انا نستنى وقتاش الحبيب يوصلنا في la map هكذا باش كي نديكوفريو كلش. ان شاء الله moment غدوه يكون واجد ان شاء الله. ان شاء الله نطلع في طوموبيل ونشوفوا السوقان. ما كاينش بوطوات ندخل فيهم كي طويل. كان شفت les poteaux. Dommage. ايو OK، هذيك طوموبيل مليحة. يو بوليس. كما راكم تشوفوا راني سراق. سراق السيارات. كاين الشعب راهم يلعبوا فيها. الشعب كاين معمر، والله راه كاين معمر. الرواسه هما الاولى، هما الاولين. Donc هذه ال closed beta داروها. كاع شغل غير قول open beta parce que بزاف جابوها دوكا. وشفت les vidéos عليها طلقوهم دوكا في اليوتيوب، ça veut dire الناس كانت عندهم هاد la clé من قبل. هيا روح جريتها، هيا سبوني. Voilà، donc بقى غير un seul objectif في الفوقا كما راكم تشوفوا. كي كمل هذاك l'objectif niveau. شا niveau؟ راني niveau normalement niveau قريب 3 ولا 3 déjà 3. Donc les niveaux راهم يطلعوا بالخف، راكم تشوفوا لتحت droite راهم يتعلموا الدراهم تاعي، هذوك الدراهم هذوك تشري بهم les armes. Les armes فيها زعما صحابك هكا تسلف لهم. Possible. شو داولي الطوموبيل تاعي دوكا صافي حبوني نروح à pied. OK ادخلنيش فيكم، نروح à pied. هيا قتال، هيا روح، هيا قتل معاك في الطريق. كي روح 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 اجري مرياتشي، واللي يزيد يسقسيني على ال IP يشوف. والله واللي يزيد يبوستي في ال chronique تاعي يزيد يشوف. اختراق فيسبوك. با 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 كثروني غير الاختراقات، غير الاختراقات هذو. وهذه لها في الاختراق تاعها ثغرة، قال لها الثغرة، كل واحد لها في ثغرته. يعرف اي ثغرة، هاي جزء من هذه الثغرة. كثرتوا علينا غير الثغرات. شو كاين الحبيب، كاين سواء اختراق سواء راني نبكي على جال منظمة ولا باش انا معليش انا نحبس بزاف. هادي شكيل. Donc هكذا تصوفي الدراهم، donc هكذايا الدراهم راك صوفيتهم. OK انا نسمعو في الموسيقى normalement خلاص la map normalement c'est pas sûr. Voilà un petit test الحبيب جوزناه بالخف. Donc oui c'est بالخف تمتم اخر كلمة يا ايوا تهلاو في روحكم، خطونا من الثغرات. ايوا هادي، ايوا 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 ايوا.